تحتاج 10 20 مليار من ذلك. La fiche technique نوجدوها في تخدم لي l'extension، تخدم لي l'extension، تخدم لي l'extension، حبها كاع ال même niveau. دير لي le système d'évacuation des eaux pluviales، تبني لي المصلى ودير لي les toilettes femme et homme ودير لي دار الوضوء، obligatoire هادو لداخل. Obligatoire. ودير لي les box على حساب واش عندي برا. Les statistiques. D'accord، كل واحد بال rideau نتاعو، كل واحد كذا، ونديروهم par rangée. اللي يخدم الخضره، اللي يخدم الخضرة نديرو على جهه، اللي يخدم الفاكهة نديرو على جهه، اللي يخدم الاعشاب نديرو الحشاوش هذوك ندير له des box صغار على جهه. La personne يحوس على حاجه. كل واحد اللي يحوس على حاجة يلقى واش يدير، parce que من بعد الكرا ماشي نفس الكرا. اللي عنده حانوته صغيرة يبيع الحشيش ولا نعطيوه حاجة رمزية يخلصها. اللي يخدم حاجة ويدخل دراهم وفتح عليها ربي يخلص شوية اكثر من خوه، et ainsi de suite. نظام. تتقدرونا كاملة تخدم كاع les espaces de circulation، les espaces de circulation كاع يتخدموا en bitume، les espaces de circulation piétons كاع يتخدموا en habillage. D'accord. Parce que ندخلوا les chambres froides. برا اه. Les chambres froides ديال الخضاره، يعني تكون عندهم سلعه ولا باش ما تخسرش. لا لا، دبر راسو. كاين les chambres froides درك اللي تباع هذيك. تباع واجدة، زعما تخلي لها l'espace تاعها. دير غير climatiseur يكفيه، او مغلوق كلش، يهبط ال rideau شاع climatiseur، حاجة ما تصرا. D'accord. و à l'extérieur تشوف لي des espaces كيما par exemple هاد le refuge اللي رانا فيه نديروه parking par exemple. وين رايحين؟ راهم درك الخضارين. عطري. On va le bitumer، نديروه parking ثاني، ناس stationner تما. تاع les bus. Marché يجي داخل. D'accord. Les bus. نديرو parking، les bus نبدلوهم، نشوفوا لهم بلاصة واحدة اخرى. Les bus ما نخليهمش تما، ولا يقعدوا في الطريق، كي يدخلوا لداخل يوليو ما يجينيوش. D'accord، راك فاهم عليا واش راني فهمت. نقول؟ L'idée تاعك bien. دير لي حاجة dans ce sens، le système de télésurveillance، minimum ربعه ست كاميرات في les coins، contrôler واش كاين. حكموا كاع les angles. غدوه تصرا سرقه ولا حاجه، على بالنا واش شكون اللي دخل ال marché، شكون اللي خرج، شكون اللي كذا، شكون اللي كذا. D'accord. نعم. بالتوفيق.